خي اسعد. نعم. انا بدي اعتذر منك قبل السفر على كل شيء غلط سويته بحقك، بالنهاية نحن بشر وما فوح ما بيغلط. لا بقى تحكي، لا بقى تحكي، غلط، اسكت اسكت، انت ما عملت شيء، ما عملت شيء يا اخي، بسامحك انا. كيف ما عملت شيء؟ انت قلبك طيب سامحتني، بس انا ما بستاهل. اسكت اسكت اسكت، عم بقول لك اسكت. لا سمح الله اللي بيسمعك فكرك مفظع، يا اخي انت ما عملت شيء. قلت لك لا بقى تحكي، لا بقى تحكي، دام قلبي. ولادي بقى خلص ولا خلص، طولي بالك بقى. هلا جودة لا اول واحد ولا اخر واحد بيسافر. ديبه اعطيني دفتر الديون اذا بتريدي. جاية جاية. كأنه بده يتدين منه لأسعى. تفضل. يسلموا ايديك يا حبيبتي. ولا خاي. امرني. شوف هالدفتر مسجل فوق كل شيء إلك علي ديون من صف الرابع لهلا، لك 278 جيجا ومصرات. لا بقى تحكي، لا بقى تحكي، ما بدي منك شيء. ها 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 ها، لا بقى تحكي، بدي كبه للدفتر، حاجة. ما بدي منك شيء يا اخي، ما بدي منك شيء، عيب. لكن بشعور الموت والحياة، شوف انا وصيتها لديبها، قلت لها اذا قلبت فيني الطيارة بتبيعي شقفة هالأرض وبترجعي لأسعد كل حقوق. لا بقى تحكي، لا بقى تحكي، لا بقى تحكي. شبك انت؟ ديما ترجع لي مصراتي إلي. علي مو علي، إن صار لك شيء لا سمح الله وقلبت فيك الطيارة، أنا بزوت نفسي بروح برجع ديونك لكل العالم يا أخي، شو دخلك أنت بهالشغلة؟ لا بقى تحكي. لا بقى تحكي، الصراحة أختك لا بقى تحكي، ببكي والله ببكي. يا أمي، أمي شتتني والملائكة سلقتني يا أمي. يا أمي. عمي، يا عمي. آي آي آي، شوف عمي، شوف الوسلندو، شوف. اللي خايف شو؟ الوراق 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 حصلنا عليها. لحال؟ آي لحقت، ما خليت واحد ما بوست له دياته، وفواح حقير ما رضي يوقع لي، قمت اضطريت اسفا ونتيجة حبي لعفوفة اني بسلو جرياته لحتى وقع. العرس بكره، طلطاية ورا الحيطة ما بدي. شواربك لبوسهم، شواربك لبوسهم عمي. دعك من زورك، دعك من زورك. يعني هلا انا ما عدت سليل قطاع؟ لك انت اكدح واحد بالعالم. ماشي، هلا انا عندي شغل، روح افرقني ماني فاضي لك، يلا. يعني ما فيني اشوفها لعفوفة ربع ساعة؟ لا، للمساء إذا كنت فاضي، لأنه كل الأمور بدها تصير تحت رعايتي وإشرافي وبمعرفتي، وإذا شفتها ما فعرسها هات الأوراق. خلص عمي، علي ما علي، وحياة سهري أسعد ولا تقول رخصت، إذا بشوفها بالشارع لأعمل حالي ما شفتها أبداً، ولحط إيدي على عيوني، من هلا بدي أحط إيدي على عيوني. أحسن أحسن، روح.